سلام، مرحبا بكم معنا اليوم في live جديد في محلكم، محل جابر ماركت. كي راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. مرحبا بكم معنا اليوم في live حصري، live شباب، live ما دايرش، live فيه سلعه شابه بالبزاف، سلعه حصريه، سلعه تدي العقل. اليوم ان شاء الله غادي تشوفوها والسومه شابه، غادي تعجبكم كاع ان شاء الله يا ربي. اليوم جبنا لكم غير جديد، غير جديد، غير جديد، وزيد راه تاني داخل باذن الله، بالك منا للحشيه ولا راهم داخلين تاني. وزيد وراه داخل من الحشيه ان شاء الله، راهم داخلين واحد les services à table. ديك انا كنت نقول لكم دخلوا وحدين شابين، زادوا دخلوا وحدين تاني يدوا العقل. زعما vraiment هذا العام شوفوا في service à table ولا في الصوالح généralement كاع في المواعين رانا جبنا لكم شو راه ça y est، كل يوم راهي تدخل سلعه جديده، tellement ça y est نقولوا ça y est هذه شابه، خدمة ما تزيد تدخل سلعه واحدة اخرى كاع تقولي لا هذه خير، تعاود تزيد النهار اللي موراها تزيد تدخل سلعه تقولي يا ça y est، ça y est تقولي هذه خير ولا هذه خير، ندي هذه ولا ندي هذه ولا ندي هذه. المهم شوفوا السلعة راهي تدخل وراها تدخل بقوه، راه كاين جديد، راه كاين جديد جديد بالبزاف و les prix شابين. اليوم كاع غادي نوريهم لكم ان شاء الله يا ربي. غير قعدوا معايا، اليوم غادي ما نوريكم وفي story تاني ما غادي نوريكم الغدوه ان شاء الله تاني كما قلت لكم هاد تدخل سلعه شابه وبالبزاف. اذا قبل ما نبدا في ال live نذكركم برك بالنسبة للعنوان تاعنا، انا متواجدة في كناس طريق الكازنوس ولاية وهران. مواقيت العمل تاعنا نحلو الصباح من 8 حتى ل 9 ونص، ما كل يوم انا حالي من 8 ل 9 ونص، ونهار الجمعة نحلو من 8 ونص ل 12 ونص، عاود من 2 ونص حتى لل 9 ونص. مرحبا بكم معنا، تشرفونا. bon راح نشوف شوية les commentaires. السلام عليكم لولو، كي راكي؟ سلام غاية، لاباس؟ مرحبا بك، كي راكي غاية؟ شرفتيني حبيبتي، ونتشكرك بزاف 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 ديك النهار على هذاك الاتصال، ونتشكر بزاف الحاجة الله يحفظها لك وربي يسترها، الدعوة اللي خلاتها لي ربي يحفظها ان شاء الله، ربي يحفظها، ربي يخليها لك، ربي يخلي لك وليداتك وربي يفرحك بهم حبيبتي. شكرا، ربي يحفظك. بغيت نتشكرك هنا en direct parce que تستاهلي، تستاهلي بالبزاف الاخت لولو. السلام عليكم، سلام شريف، مرحبا بك. السلام عليكم، مرحبا بكم. انا الاولى ني وانت الاولى نيشان، ما شاء الله، الله يسلمك. صحي لي مدام، الله يبارك، الله يسلمك. طاجين دوك نوريكم، طاجين دوك نوريكم كلشي. السلام عليكم، كي راكم؟ الحمد لله. ريتاج سلام بنتي، رمضان برعاية جابر ماركت. هذه هي ام فاطمة، رمضان تاع هذا العام برعاية جابر ماركت. سمحوا لي، سمحوا لي، سمحوا لي، شحال باقي؟ normalement سيمانه، اثنين الجاي normalement رمضان، normalement اثنين الجاي، تسمى باقي سيمانه. تسمى هاد السيمانة اللي بقات غادي كل يوم كل يوم كل يوم غادي تشوفوا معنا تحضيرات، كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم ان شاء الله يا ربي. وين الحانوت؟ انا في كناستيل طريق الكازنوس ولاية وهران. مرحبا بكم، الله يبارك، الله يسلمك. ولينا service قهوة حليب دوك نوريكم. الوالدة فرحت من ساعة السبعة تاع قالت لي هذه بنتي هاله الله يحفظها، والله حتى انا فرحت بزاف بزاف، ربي يحفظها، ربي يحفظها بالبزاف بزاف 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 بزاف، ربي يخليها لك ان شاء الله. السلام عليكم هلا، كي راكي؟ لاباس؟ ان شاء الله نصوموا الصحة. اللهم ان شاء الله نصوموا في الصحة، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب، امين يا رب العالمين. حبيبتي شكرا على هالدعوة، ربي يحفظك حبيبتي، شكرا. وين خصي؟ اول مرة نشوف ال live. رانا في كاناستا طريق الكازنوس في وهران. مرحبا بك، مرحبا بك معنا. السلام عليكم، السلام لوجين، كي راكي حبيبتي؟ غاية لاباس؟ حمبوك اختي، جبتو الديكور تاع les salés هذوك الصغار تاع les cure-dents؟ Bon normalement راهم كاينين وغادي يزيدوا يدخلوا، راه كاين، واه راه كاين دركا quantité، وغادي يزيد تدخل دروك منا على واحد نص ساعة ولا، وراهم كل يوم يدخلوا. ça y est ça y est، دوك نشوفهم دروك وين راهم ونوريهم لكم. صح ما تجيبوش les cocottes SEB اختي 7 pièces؟ لا SEB ما كاش، كاين فيفالدي، كاين فيلامبوس تاع البرتغال، كاين الزي تاع الترك، كاين دوك نوريكم، ندير لكم دوره على les cocottes. صح سلام بنتي، كي راكي؟ الطباسه تاع السفه الكبار اللي جبتو كاين؟ قارو قارو، فكرتيني بالطباسه تاع السفه. شفتو الطباسه تاع السفه اللي تاع السيراميك اللي عجبوكم؟ دخلوا واحد les modèles، بالك من الحشيه ولا من الغدوه ان شاء الله نوريهم لكم. ال assiette تاع السفه تعرفوا كي دايرة تاع الصح، هميه جايك شغل هكا transparente بال doré وفيها les motifs، تعرفوا كي دايرة؟ ويا كنت نشوف فيها قبيلة، كنت رايحة نصورها لكم. هي تدخل normalement من الحشيه ولا الغدوه ان شاء الله. واحد ال assiette تاع السفه، غير صبروا ما تتقلقوش، غادي تشوفوا واحد ال assiette تاع السفه غادي تديكم العقل، غادي تدخل من الغدوه ولا من الحشيه ان شاء الله يا ربي. غير وجدوا رواحكم، قلت لكم غير وجدوا رواحكم، هاد السيمانة زعما عندكم ما غادي تشوفوا سلعه ان شاء الله يا ربي. ورينا البخارات électriques. صح راهم لتحت. donc شوفوا راح نبدا ونقرا شوية les commentaires ونبدا، parce que قاعد تقرا غير في les commentaires غادي بزاف سلعه نوريها لكم يكمل لي الوقت. صايت ما غادي نبدا شوية، اللي ما قريتش commentaire صح ما تزعفش مني، دوك نقرا نهضر شوية. نهضر شوية ونوري لكم شويه. ça y est، bon، راح بغيت نبدا لكم اليوم، بسم الله، بهذا ال pack، هذا ال pack الحصري اللي رانا دايرينه. l'affaire شي يجي فيه؟ جي هكاك شغل quatre pièces، تجي l'assiette plate الكبيره، l'assiette creuse، l'assiette dessert وال bol. تسمى فيه quatre pièces. ربعه كيما هكا يدير 88,000، ربعه كيما هكا 88,000. هذا l'affaire تدي quatre pièces 88,000. دروك تبقى عليك، بغيتي تشري غير نتيا وراجلك par exemple، ولا غير pour deux personnes، ولا تشري زوج تاع les packs. نتوما ستة تشري ستة، نتوما سبعة تشري سبعة، نتوما 12، 15، 20، دبر راسك انت. المهم هنايا عندك ال pack ودي la quantité اللي بغيتيها. عندك كيما هكا 4 pièces 88,000. هذا l'affaire او profitez. كاين هكا اللي جاي carré، كاين هذا fleur. شوفوا la forme تاعه جاية كيما la fleur. شوفوا هنايا يجي هكا تاني 4 pièces، ها الاولى، ها الزوجه، ها الثالثه، ها الرابعه. هكا شوفوا، هذا دار 82,000، كيما هكا دار 82,000. هذا 82، هذا 88. ال prix هاد la différence اللي راها في ال prix علاش؟ parce que هذه l'assiette جاية كبيرة par rapport لهادي، راكم تشوفوا تسمع على بها. هذا 88 وهذا 82. ال bol جاي كبير، surtout هذا ولا هذا، les deux في الحق. اللي ما يبغوش هذوك الغرفيات الصغار، تقول لك نبغي bol كبير باش كي ندير فيه الحريره ولا ندير فيه الشوربه، المهم la soupe كي ديرها فيه زعما تعمر لها غاية وتجي باينه. تسمى هذا l'avantage اللي فيه. شوفوا les bols تاعه كيفاش كبار شابين و qualité شابه. المهم هذا هنا راه 88 وهذا هنا راه 82 الف. profitez، هذا ال pack راه حصري تاع رمضان، profitez. هما دي هنايا راه كاين pour le moment، راه متوفر. ارواحوا parce que هادو les packs généralement داك يكملوا، parce que حطوهم غير البارح في العشية اليوم الصباح، زعما داك يبداو يكملوا. اللي تحاول تعرف تروح باغي تدي ولا ت profiter قبل ما يكمل. نزيد نكمل لكم. قالوا الرحمن ولا الرحمن؟ سمحوا لي، صحيت، ربي يحفظك. نروح منا ولا نروح لكم منا؟ خارو شوفوا نفوتكم منا. هادو les rames كما نهضر لكمش عليهم حتى نروح ليها فوق la table نوريكم. صبروا تشوفوا عليا. bon، صوالح ال céramique، les assiettes كيما هادو تاع 13,000، 13,000. هادو les bols jaunes اللي كانوا يسقسوني يقولوا لي est-ce que راهم toujours disponibles، ها هم مادي شو انا ماش باقي فيهم بزاف. اروحوا profitez قبل ما يكملوا. عندكم هادو ال bleu تاني اللي جايين en céramique. عندكم هادو les assiettes، شوفوا هادو les assiettes، هاد ال saladier هنايا، هاد l'assiette plate creuse، ها مادي هنايا كاع profitez. هادو les ramequins هنايا، هادو اللي جايين كاع هنايا تاع السيراميك و profitez. ها هنايا صوالح السيراميك اللي راهم باقيين، راكم تشوفوا. هادو les plats four تاني بتاع بال jaune هكا، ب la couleur jaune، ها همادي دار هذا normalement 49,000 حاجة هكا. ها وادي هنايا، هما دي هنا كاع راهم متوفرين معانا. هاد ال saladier تاني هذا دار 65,000. عندكم هذا ال service rouge، هذا الموزايك راه كاين، les assiettes، les bols هنا كيما راكم تشوفوا. عندكم كيما هاد l'assiette 22 ونص، هادي 26 ونص. عندكم هادي هنايا 33,000، هذا الغرفيه هنا 23,000، هذه الكبيرة 23 ونص. ها راه متوفر في ال rouge وال bleu. هاش راه باقي فيه ال bleu؟ راه كاين l'assiette carrée 47 ونص تاع 33. عندكم الغرفيه هنا دارت 21 ونص، منا هادو 22 ونص، هادي 23 ونص. شوفوا هنا 23,500. هاوادي هنايا راكم تشوفوا صح. عندكم هادو les assiettes تاني تاع رمضان، على بالي surtout هذا تاع الهلال، على بالي بلي تاع الهلال بزاف منكم اللي يحوسوا عليه. الهلال تحطي فيه، كاين يدير فيه التمر، كاين يدير فيه طاجين الحلو، كاين هكا يحطوا فيه كاش dessert. المهم كل وحده تحط فيه، يجي بزاف شباب. هذا تاع الهلال داير 55 ونص، وهذا ثاني اللي جا هكا تاع ربعة، الله ردوا هذا البلاصه، هذا تاع ربعة 52 ونص، هذا 41,000. هذا شوفوا كاع اللي راهم متوفرين معانا. صح، نزيد نكمل لكم. جبت لكم هنايا ثاني l'affaire. شوفوا les ramequins هادو هنا، l'affaire تاع l'affaire تاع l'affaire، soit من la qualité ولا ال prix ولا ال design كيفاش مخدومين ولا l'affaire. شوفوا هنا جايين en céramique، فيهم هنايا doré كيما راكم تشوفوا. ها مادي هنايا تبغي ديري فيهم par exemple كاين تحط، تبغي دير كيما هكا هادو ال carré، تبغي ديري فيهم هكا كاش صوص حاجة تاع زيتون، تبغي دير فيهم التمر، كاين يديروا فيهم هادو par exemple ال flan. كاين ça dépend على كل حال، كل وحده واش تبغوا. لكم عارفين نسحقوهم surtout في رمضان بزاف بزاف هاد les ramequins، وعندنا بزاف les modèles. كاين كيما هذا هنا، شوفوا en plus فيه ال doré، انا عجبتني فيه ال doré، surtout انا مشارين هذوك les services à table، هذوك اللي جايين blancs فيهم ال doré، تما يكبلوا لهم هكا صوالحهم يجوا علامة في الحطه. bon، عندنا كيما هذا، هذا هنا 11,500، هذا 11,000 ونص، هذا ما كان هذا 11,500. عندكم هذا هنا 13,500، سمحي لي، واه هذا 13,000 ونص. لا معليش، من عندي انا السمح. هذا 13500، 13000 ونص. شوفوا 13500، ها هو هادي l'affaire، ال prix هنا l'affaire. زيد هادو هنا 16000، 16000. شوفوا كيفاش دايرين l'affaire، شوفوا parce que la qualité كيفاش، شوفوا la qualité تاعهم كي دايرة. شوفوا هنا مطبوع من تحت وكاع. هادو l'affaire 16000، هادو 16000. وراكم تشوفوا بلي راه كاين la quantité، تسمى تجي تدي كيما بغيتي، راه كاين la quantité اللي بغيتي راه كاين. هادو les assiettes تاني عجبوني بزاف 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 بزاف. شوفوا كيفاش دايرين، شوفوا هاد les assiettes كي شابين، شوفوا روعه روعه روعه. وداروا هنا هذه 23 ونص، وهذه هنايا دارت 26000، وهذه هنا دارت 41000. شوف كي دايره. شوفوا، قلت لكم surtout راهم دايرين parce que على بالي بلي la majorité فينا عندنا service بهذا style جي blanc فيه doré، تما تكومبليتي لهنا كيما هذه par exemple ديروا فيها البوراك منا حاجة في رمضان ولا تجي بزاف شابه. هذه صغيرة ديروا فيها التمر ثاني، ولا هادو شي des fois نديروا فلفله، نديروا حاجه، نديروا هكا، نديروهم في هاد les assiettes. تسمى بزاف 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 ملاح رمضان، بزاف ملاح رمضان ولا même بلا رمضان. شتي تعب الاخر هكا تحطي فيهم شي حاجة ولا عجبوني بالبزاف. هادو قلت لكم دارت، نعاود لكم les prix، دارت، نعاود نشوف les prix. ايوا دارت هذه 41 ونص، هذه 26000، هذه 23 ونص. قلت لكم حمادي هنا. وهادو منا هذه دارت 16000، هادو les ramequins 16000، هادو 13500، وهادو 11500، 11000 ونص، 11000 ونص، 13000 ونص، 16000 l'affaire. وبروفيتو هنايا وراكم تشوفوا راه كاين la quantité، تسمى ال quantité اللي تبغيها، تبغي زوج، تبغي 10، تبغي 100، تبغي ما على باليش شحال، راه كاين la quantité اللي تبغيها راهي كاينه وراها متوفرة كيما راكم تشوفوا. نزيد نكمل لكم، كاين تاني هاد les services soupières اللي دخلوا معانا. هادو par exemple يجوا معاهم هادو، اللي تدي هاد service soupière اللي قالها تزيد تدي مع هادو، parce que شوفوا يجوا شابين معاه. شو تكومبليتي هكا مع les ramequins، مع هادوك les assiettes وكاع، يجوا بزاف شابين. شوفوا هاد ال soupière فيها déjà ثلاثة تاع les motifs. كاين هذا فيها هذا ال motif الاول، هما يتشابهوا كون ماشي انا نقول لكم ما كاش بالك غادي يحط لهم البال. شوفوا هنا هذا البلاع، كم تشوفوا كيفاش جاي. كاين هكا هذا ال motif الاول، كاين هذا ال deuxième، هذا ايوا هذا ال deuxième motif، هذا وهذا كيف كيف. هنا يتبدل. شوفوا هذه كيفاش دايره، شوفوا هنا هذه كيفاش دايره، راكم تشوفوا هذه كيفاش وهذه كيفاش. وكاين troisième motif، ها هو هذه. شوف شوف troisième motif، هما يتشابهوا على كل حال، ما كاش différence كبيرة هذه ولا هذه ولا هذه، بصح انا puisque راهم كاينين متبدلين بغيت نبين لكم باش نتوما تشوفوا صح. donc واش يجي فيه؟ يجي فيه ال soupière مع la louche مع les bols هكا و les sous-bols هنا ستة ستة. هذا ال service دار 555 الف en plus céramique. راكم عاقلين شحال كانوا يديروا هادو les services؟ وصلوا يديروا حتى المليون وشي حاجة منا. هذا راه 555، 555 الف هكا كاع service به ب les bols كلشي مليح. رمضان تحطي فيه حريره، تحطي فيه منا، المهم روعه هذا الرمضان. و même prix تاع شباب دار 555 الف céramique بال doré شباب الزي الله الله، فيه 15 pièces. وكيما قلت لكم اللي تدي هذا تزيد مع هادو les ramequins، parce que يجو غايب، parce que هذا فيه ال doré، هادو هنا فيهم ال doré، تما يجوهم بزاف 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 شابين، يجوهم بزاف غايب صح. bon بالك راني نهضر tellement تعرفوا tellement راه كاين بزاف سلعه اللي نقدر نوريها لكم، بالك ما حسيتش راني نجري نجري نجري. bon غادي نشوف les commentaires شوية وكاع باش نتهدنوا، معليش كاش اللي يحاوس فينا. هل اصبح الوقت في ال live؟ محل جبل ماركت يشبه مسلسل، اثنين حلقات في الاسبوع، بدون شعور تلقيني نستنى في البث المباشر. تبارك الله الرحمن الرحيم. شكرا حبيبتي، ربي يحفظك. شفتي تما سهل، عندنا الحلقة تاع الاثنين والحلقة تاع الخميس، ما سالين درنا الحلقة تاع الاثنين، بقاتنا الحلقة تاع الخميس، بقاتنا الحلقة الاخيرة اللي تجي قبل رمضان ان شاء الله. شفتي، ربي يحفظك حبيبتي، شكرا. كلشي شباب على حساب ال prix. مازال مازال قالوا مازال ما كاين الخير، غير صبروا. هذه غير البديه، بسم الله، هذه غير البديه، مازال كاع ما وريت لكمش. امين يا رب العالمين، امين حبيبتي، ما شاء الله، الله يسلمك لينا. جبل ماركت دائما تبقى دائما الاروع والاجمل. الله يسلمك خديجه، ربي يحفظك، الله يسلمك حبيبتي، شكرا. سلام عليكم. عليكم السلام، مرحبا بكم جبد داود. السلام عليكم. مازالوا موجودين هذوك البرقاوات تاع الحليب تاع السيراميك البوديم سكريات؟ لا، هذوك كملوا، هذوك الله يكملوا. تعرفيش على سقسيتوني عليهم هذوك، pour le moment ما عاودوش دخلوا، لا دخلوا ولا نقول لكم ان شاء الله. ça y est toujours في القمه، الله يسلمك. سلام، الله يبارك، الله يسلمك. السلام عليكم. سلام نور الهدى، السلام عليكم، يعطيكم الصحة. الواحد ما يروح حتى البلاصة، كلشي كاين عند جابر ماركت، ما شاء الله عليكم، الله يسلمك. شوفوا رانا نسينا وفرنا لكم اي حاجة عندها علاقة بالماعين راهم متوفرة، اي حاجه. ما وفرنا لكمش حاجة ولا زوج، وفرنا لكم شغل la variété، شغل عندك تنوع، تخيري نسيا كيما بغيتي. نجيب لكم شحال من موديل، شحال من couleur، شحال من حاجه، وكل وحده نجيبوا الحاجة السيراميك، نجيبوا زداج، نجيبوا على بالي شدايا، وانتم تبقى عليكم برك تخيروا وتشوفوا واش يخرج عليكم. البخارات électriques. كاميليا، دوك نهود لتحت ونشوف لك البخارات راهم لتحت. دوك نشوف نهود لتحت ونوري لك اللي راهم متوفرين. les sets de table راهم يسقسوني، هما هادي 14005، كاين تاع 13000، كاين تاع 15000، كاين هما هادي راهم كاينين les sets de table. نزيد نكمل لكم، نزيد نكملو، نزيدو نكملو. سمحوا لي، صحيتي، ربي يحفظك. نجيكم هنايا لهاد الطابلة الشابة المتنوعة، واش نزيد نقول لكم، الله الله الباهية. شوفوا شوفوا السلعة الشابة الجديدة اللي دخلت هنايا. هادو طواجين، هذا bouilloire هنا، هذا شوفوا كي دايرين، حاجة همية. الله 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 الله. باش نبدا لكم، غادي نبدا لكم، نبدا باش نبدا، باش نبدا هنا بهاد ال batterie. هذه مخدومة ب design bon، شوفوا هنا، كم تشوفوا هنا كاتبين Germany design، مخدومة ب design تاع المانيا. صاي تسمى design و qualité، وشوفوا كيفاش تاع المانيا، حاجة تاع الالمان. شوفوا كيفاش، شوفوا شوفوا، هاي دي هنا Germany design، هي مكتوبة هنا. هذه ليبيريا batterie شابه، qualité، design، ما باليش انا، كل شيء كاملة مكمله. شوفوا كيفاش دايره، دوك نقول لكم واش يجي فيها، وزيد فيها صوالح شابين وفيها même un cadeau. اللي شافوا بالك قبيلة اللي حطيت لهم هذيك الفيديو قبل ما نبدا ال live، بالك اللي شافوها ولا لا، فيها même un cadeau، دوك نوريه لكم. صبروا تشوفوا، قراو تشوفوا، سمحوا لي. دقيقة تشوفوا غير، سمحوا لي سمحوا لي. ايوه نزيدو نكملو. قلت لكم واش يجي فيها، يجي فيها هنايا الكاسرونه، كاسرونه كيما كنتم تشوفوا بها بالبلاع، شابه من الداخل inox، من تحت مطبوعه، نوريها لكم parce que يجوا كاع مطبوعين. و même هذه فيها واحد الميزة كيما نقولوا، هذه الميزة تاعها واش كي تكوني طيبي كاين parce que بزاف اللي كيشوفوها هكا اليد وكاع كي تكون طيب ولا تقول باينة تجيني حامية، كي يجي نرفدها غادي تحرقني، كي غادي تجي منها. هذه جاية مخدومة بواحد la façon باش كي تكوني طيبي فيها ولا ترفدي اليد منا ولا ترفدي منا ولا ما تجيكش حامية وما تحرقكش، صح محدومة. انا بها نقول لكم بلي مخدومة ب style حاجة qualité ولا كيما نقولوا qualité ولا الجودة تاعها بزاف بزاف عالية، صح. تسمع عندكم الكاسرونه، عندكم فيها الطاجين الكبير والصغير، والطاجين عجبتني من الداخل، شوفوا شافيه دايرين لكم هكا parce que هذه في normalement 3 لتر، لما كي تكوني طيبي كاين اللي تبغي تشوف منها دايرين لكم هكا باش تعرفي التدريجات اللي تبغي تشوف، اللي تبغي تعرف، surtout وحده تكون عادة جديدة في الطياب وكاع. فيها لتر زوج حتى ل 3 لتر، وهذه حتى ل 5 لترات، وراكم تشوفوا بلي من الداخل inox، صح. وعندكم فيها هنايا ال sauteuse، ها هي دي هنايا ال sauteuse فيها اليد منا وكاع. وشوفوا شا فيها bouilloire. La première fois في batterie يجيبوها يكون فيها bouilloire، هذه حاجة جديدة. شوفوا يجي فيها هنا هاد ال bouilloire، شوفوا كي داير، الله الله la qualité، هنا جاي ماس منا هكا ديري في حاجة شابه. ويجي فيها هنايا bon قلت لكم كيما قبيلة، قلت لكم خمو لكم في كاع الصوالح تاع الكوزينة، خمو لكم صوالح في الكوزينة تما كي تكوني طيبي وكاع، باش كي تكوني تحركي في شي حاجة ولا ما تلفلكش غير منها ترفدي وتقعدي تحركي. هذه تجي فيها، وثاني يجي فيها ال cadeau وراه بالك ما جبدوش من la boîte، يجي فيها la râpe، هذه دايرينها هديه مجانية، تجي فيها la râpe بها بصوالحها كاع مع éplucheur، راني حاطتهم لكم قبيلة في الفيديو، دوك تشوفوهم، غير دخلوا من بعدا وشوفوهم. هادو كاع يتباعوا في رحبه. كاين هذا الموديل الاول وكاين هذا ال deuxième modèle، هادي la marque وحده كيف كيف وكاع. شولا هادي هنا جاية noir وهادي جاية marron moucheté، وهادي اليدين inox وهادي اليدين جايين en bois. راكم تشوفوا هادو اليدين جايين en bois. هادي تبع لا ماشي وحدها، تبع مع ال batterie، واه كلشي في رحبه. واه واه je pense que كاينين وحدهم. شوفي تشوفي من بعد، سقسي تشوفي les vendeuses مليا، واه سقسيها parce que normalement كاين وحدهم. واه سمحي لي نزيد نكمل. قلت لكم باللي هذا الموديل كيما هذا la couleur مبدله وليدين en bois. شوفوا شواله، هذه فيها طاجين كبير طاجين صغير، هذه لا هذه فيها ثلاثة تاع الطواجين، طاجين الكبير الوسطاني والصغير، وتجي فيها الكاسرول وتجي فيها ال sauteuse، يجي فيها ال bouilloire. شوفوا يجي فيها ال bouilloire هادي هنا، شوفوا كي شباب، ويجي فيها هذه المجانية تاعها. واش le cadeau اللي دايرينها لكم فيه هذه، شوفوا هادو دايرينهم لكم باطل. هذا sous-plat هنايا باش يعني كي تكوني طيبي كي تكون حاجة ولا تحطي عليه، قرا تشوفوا نحطو كيما هكا. تكون حاجة حاميه، بعدا تحطي عليها هكا. هاوادي هنايا دايرين لكم زوج هادو باطل، ودايرين لكم فيها même coupe-pizza، coupe-pizza تاني باطل، surtout رمضان. هادو دايرينهم لكم cadeau، ça veut dire اللي تشري هاد ال batterie ولا هاد ال batterie هادي فيها ديك la râpe بيها بصوالحها وكاع، غير ما راهمش حاطينها، قلت لكم باينة خلاوها في la boîte. دخلوا برك بعد تشوفوا الفيديو باش تشوفوها كي دايره. جاي فيها كل شيء، مليحة بزاف رمضان. وهادي فيها هادو زوج مع ال coupe-pizza دايرينهم باطل. درك نعطيكم les prix تاعهم. bon، عندنا هاد ال batterie الاولى ال noire هادي دارت 2 مليون 496، جملين و496، فيها 18 pièces. وهذه الزوجة دارت 2 مليون 752، 2 ملايين و752 الف، صح، 2 ملايين و752 الف، ثاني فيها 15 pièces. نزيد نكمل لكم، غادي نروح لكم هنا. شوفوا لي هنايا ال bouilloire اللي دخلنا ثاني inox شباب. شوفوا فيه عجبتني فيه هاد ال passoire، شتي هنايا، شوفوا تجي في هاد ال passoire تاعه، ديريها هكا رمضان تبغي ديري، شتو من رمضان كي ناكلو généralement نتقالو منا انا ونشربوا اساي وكاع، باش كيما نقولوا نخفاف والماكله تهود وكاع. شوفوا هنايا هذا ساعة في السهرة تاع رمضان، مر رمضان قلت لكم، مر التراويح، هكا واحد يتقعد يدير كاس اتاي، الله الله. شوفوا و même عندك هنا، شوفوا فيه هنايا هذا البلاستيك وكاع، باش كي تبغي ترفديه ولا فوق النار ولا ما يجيكش حامي، باش كي ترفديه هنا هكا ما يجيكش حامي. ها وادي هنا، شوفوا la qualité كيفاش تاني يجي مطبوع من تحت، هاكم تشوفوا. ها وادي هنايا تاني يجي مطبوع من تحت. هذا كيما نقولوا براد inox، هذا inox وحاجه شابه وثقيله. هذا دار 320. عندكم هذا الكبير، شوفوا هذا دار 346 mille. عاود هذا دار، صح، هذا كيف 342 الف هذا الموديل. كاين هذا ال deuxième، شوفوا هذا كيفاش، شوفوا هذا كيفاش في ال design تاعه جاي مبدل. شوفوا هذا اليد تاعه كيفاش، شوفوا هنا اليد تاعه كيفاش، راكم تشوفوا هنايا هذا البلاح كيفاش. شوفوا هذا déjà هنايا، شوفوا هذا هنايا كيفاش، صح. bon، كيما هذا دار 295 الف، وهذا هنا دار 333، هذا الكبير، صح. تسمى كل واحد فيه كبير فيه صغير. الصغير هذا 295 وهذا 333 الف. هادو inox كيما قلت لكم، هادو inox، صح. وقاعد تجي فيهم شوف حله. انا بيد وحده ما قدرتش نحله، خصني بزوج يدين، وانا بغيت نحلها لكم باش نوري لكم الداخل. صراني غير ايوا حلينا هذا وصاي، راني غير بزوج يدين خصني نشد باش نقدر نحلها. المهم دوك بعد نحلها نوريها لكم من الداخل. نزيدو نكملو. كاين هذا الموديل الاول وال deuxième، كاين هذا تاني. شوفوا هذا، شوفوا هذا كيفاش. ايوا ها، شوفوا من الداخل، شوفوا، ايوا شوفوا هنايا هكا شحال لي. هذا يرفد 5 لترات، هذا يرفد 5 لترات، دار 285 الف، 285 الف. هذا الكبير، خصهم الكبير تحمي فيه الماء، تحمي منا وكاع. هذا دار 285 الف، صح. نزيد نكمل لكم، نروح لكم دركا للطواجين تاني. الطواجين شوفوا دخلونا des modèles، تشوفوا، سمحوا لي، شوفوا الطواجين دخلونا des modèles شابين و la qualité شابه، كيما la marque كيما تاع اللي نوريكم فيهم في ال batterie. اللي راهي باغية طاجين وحده راه كاين. en plus كاين هكا هذا الموديل الاول، اليدين تاعه يجو برونز. شوفوا هنا la marque وكاع جيرماني design مطبوع من تحت، ها هو هادي. شوفوا، bon، عندكم هذا الصغير دار 360 الف، هذا 425، هذاك 485. la qualité شابه. هذه اللي راهي باغية طاجين شباب ما يلصقش، la qualité شابه، حاجة شابه واللي تدوم لها، راه عندكم هادو. même ال design تاع الشباب راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش مخدوم، شوفوا كيفاش مخدوم ال design، حاجة روعه. شوفوا ال design هنا عندكم الصغير، الكبير، المتوسط. هذا 360، هذاك 425، وهذاك 485، من الصغير حتى للكبير، صح. كاين كيفه شوالا، شوفوا هنايا اليدين doré، شوفوا هذا كيفاش جاي مخدوم هنا، شوفوا هذا كيفاش جاي مخدوم، شو جاي bombé، شوفوا هذا كيفاش. وهذا اليدين doré، شوفوا البلح كيفاش، شوفوا البلح كيفاش، صح. شوف ها من الصغير تاني للكبير تاني. قلت لكم اللي راهي باغي الطاجين شباب، qualité شابه، ما دايرش، ها هو دي هنايا. bon، هذا 285، هذا 295، وعندكم الكبير كاع 310 mille، 310 الف، ça y est، 310 mille من الصغير حتى للكبير. تبغي تديهم كاع الثلاثه، تبغي تدي كل واحد وحده، تبغي كيما تساعدك، راه متوفر. المهم هنا كاع راه متوفرين. شوفوا معايا هنايا. عندكم الطاجين، هذا الموديل الاول اللي جايب ال doré، هذا اللي جايب البرونز. عندكم هنايا ال bouilloire، عندكم ال batterie هذه الاولى، عندكم هذه ال deuxième. هادو هنا كاع راهم جدد حصريين، حطيناهم غير اليوم. هادو كاع هنايا راهم جدد وشابين و la qualité شابه. نزيد نكمل لكم، مازال كاين الخير، غير ما تقول حسبتو ça y est، قلتو ça y est، هنا ما كان، مازال كاين، غير قارو. دوك تشوفوا، نقرا شوية les commentaires ونزيدو نكملو. عطينا اسعار تاع les thermos جدد، راهم لتحت، ماشي مشكل، دوك نهود ونعطيكم كاع les prix تاعهم. باقي ال service تاع الشجرة الكحله وال doré باقي، دوك نهود لتحت ثاني ونوريه لكم، راه كاين، نوريه لكم كاع شنو متوفر فيه. بس بشحال service جديد تاع القدره؟ هذاك على هذا عطيتكم les prix. هذا دار 2,752,000، وهذه ال noir دارت 2,496,000، فيهم 15 pièces و plus un cadeau. لا يوسعها عليكم، امين يا رب العالمين. انتم اللي تستحقون الثقة بجداره. شكرا لوجين حبيبتي، انتم الافضل دائما. شكرا شكرا يا حبيبتي، ربي يحفظك. شكرا لوجين حبيبتي. live تاع جابر ماركت ما يتراطش. الله يسلمك الاخت لولو، شكرا، ربي يحفظك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا القمر، الله يسلمك ام عمر، ربي يحفظك حبيبتي، انت هي القمر، ربي يحفظك. خاصني les serviettes تاع رمضان، راهم كاينين. هذوك نحن نوريكم، déjà دخلوا من قبيله، دخلوا les nappes تاع رمضان، دخلوا les nappes تاع رمضان، دوك نوريهم لكم. صبروا تشوفوا عليا، دوك نوري لكم. صح، هلا حبيبتي، ربي ينورك كما نورتي جابر ماركت. الله يسلمك هبه، ربي يحفظك حبيبتي، شكرا، ربي يحفظك الاخت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زينب، سلام حبيبتي، كي راكي؟ توحشتك. ورينا طاجين سلاوي والاسعار تاعهم. OK، دوك نروح من جهتهم ونوري لكم، ما كاش مشكل. صبرت شوفوا، نروح نوريكم غير les nappes هذوك تاع رمضان اللي دخلوا، ها راهم لهنا، parce que دخلوا جدد غير اليوم حطوهم، راح نوريهم لكم. سلام حبيبتي، كي راكي؟ توحشتك. ورينا الطاجين سلاوي والاسعار تاعهم. ما كاش مشكل، دوك نروح نوريكم، كاش كاع مشكل. صبروا تشوفوا، غير نوري لكم هادو les nappes تاع. اسمحي لي نفوت، معليش ماذا؟ لا بسم الله، صحيتي صحيتي. شوفوا les nappes، ها هم هادي les nappes اللي دخلوا تاع رمضان. شوفوا، واه واه واه، هذا هو ال visage. شوفوا، ها هادي هنا les nappes تاع رمضان. واه واه، ها هادي هنايا داروا فقط. شوفوا، نقول لكم d'abord شحال فيهم 1 متر 50 على 1 متر 6، متر و50 على متر و10. صح، داروا 89 الف. ها هم هادي هنايا في ال gris دخلوا، كاين هكا، كاين هادو هنا. شوفوا لي دخلوا هادو، normalement une nappe مع les serviettes. واحد تجي la nappe، هيا هادي هنا la nappe، شوفوا كيفاش تجي مع les serviettes تاعها. هما دي les serviettes هادو، ستة تاع les serviettes، normalement داروا 81 الف. هكا كاين، هكا كاين، هادي la couleur في ال blanc، شوفوا في الابيض. ها هادي هنا la nappe، نقلبها منا، شوفوا la nappe كيفاش تجي وها les serviettes كيفاش هكا. هادو داروا 81 الف. تما كاين هكا هذا ال tissu هكا يجي به ب les serviettes، وكاين هكا هادي la nappe وحدها تجي فيها متر و50. هذه فيها متر و50 على متر و10، وهذه la nappe فيها متر و30 على متر و10، 1 متر 30 على 1 متر 10. صح، وكاين تاني هاد les nappes اللي دخلونا في la couleur rose، دخلونا جدد في la couleur rose. شوفوا كي شابين، شوفوا ال rose كي شباب تاعهم، شوفوا جايين هكا بالدونتيل وكاع شابين بزاف. هادو les nappes فيهم 1 متر 30 على 1 متر 10، 1 متر 30 على 1 متر 10، داروا 154,154 الف. كاين هكا، sinon كاينين هكا في ال beige وال marron كاع. هما هادي تاني داروا 154 الف. كاين هما هادي هنا، هادو كاع حنا راهم جدد حطيناهم. كاين هادي فيها 1 متر 50 على 1 متر 45، هادي جاية مدوره، قراو تشوفوا مدوره. ها لا، تبان فيها 1 متر 50، غير انا قريت في الاخرى، هذه جاية مدورة فيها 1 متر 50، دارت 182. اللي راهم يحوسوا على les nappes مدورين، les nappes rondes، دارت 182، 182 الف. صح، 182 الف. راه كاين هادو les serviettes بويدين اللي كانوا يحوسوا عليهم تاني، رانا زدنا حطينا منهم، داروا 48 ونص. كاين هكا 48 ونص. شوفوا les nappes تاني بويدين اللي كانوا يحوسوا عليهم، ها هم هادي 79 ونص، فيها 1 متر 30 على 2 متر. شوفوا هم هادي هنا كاع رانا حطينا، راه كاين هكا، كاين هادو تاع كل يوم، هادو كاع حنا راهم متوفرين. هذا هنا بالنسبة les nappes و les serviettes. نزيد نكمل لكم، نروح لكم هنايا لل pâte à pâtisserie. شوفوا هنايا الكيسان اللي دخلونا اللي رخص، هاي هادوك الكيسان الشابين، وهادو بالك تكونوا شفتوهم. هادو شكون اللي يخدموا فيهم بهم بزاف؟ شفتو كيديروا كمال ولا كان يديروا الخاتم ولا نهار العرس ولا حاجة ولا يعطوا العريس والعروسه يشربوا فيهم الحليب. هما شي يدوهم، يدو كيما هكا، بعد شغل يديكوروهم وحدهم. شغل اللي ديكوروهم وحدهم، راكم شايفينهم هاد stick، شغل تروح بعد هي ترسم فيه بال doré كيما هكا وكاع منا ديكوريه. ها هادي شغل donc اللي تبغي تقد وحدها بلا ما تروح sais pas تروح تكريهم بشعال ولا ما على باليش انا شعال، ولا تقدي وحدك. هما هادي هنا راهم يتباعوا. شوفوا شوفوا en plus style كي داير، شوفوا la qualité كيفاش، ويتباعوا en plus بالزوج. تسمى تقدي وحدك تخليهم غير كيما هكا simples يجوا شابين. تبغي وحدك هكا ديكوري فيهم، ديري هذاك ال doré ولا تشرو ديك الحاشية دير منها وكاع كيما تبغوا. المهم هنا راه متوفرين. en plus هادو تاع باسافاتشي تاع الترك، شوفوا زداش كي داير، شوفوا الموديل كي داير، ولا نستعملوهم كيسان normal مع service à table كي داير. الله الله، وكاع راكم عارفين تاني شباب وكي داير هو. bon، عندنا هنا هادو زوج داروا 83 ونص، 83 mille. كاين هكا يجوا يتباعوا بزاف، شغل تجي une boîte فيها زوج. وكاين هكا هذا تاني شباب، هذا الموديل، شوف شوفوا كيفاش، شوف زعما حاجة شابه مع les services à table هذوك اللي جبناهم، وكاع تزيدي لهم كيسان كيما هكا، وكاع تعرفوا كي يجوا. ولا هادو تجي هكا، هيا دي la boîte تاعهم تجي فيها زوج، تجي فيها deux pièces. هيا دي هنايا هادو هنايا داروا 83 ونص. صحه، نزيد نكمل لكم. كاين تاني دخلونا هادو تاني، شوفوا كي شابين هادو، يجوا فيهم ستة شابين تاني، انا عجبوني هادو، شوفوا شابين بزاف، داروا 96. هادو كاع تاع الترك، كاع باسافاتي تاع الترك. كاين les verres à ballon، ها هم هادي تاني، شوفوا الزداج تاعهم كيفاش، شوفوا ماشي هذاك الزداج المعاود، راكم تشوفوا. هادو داروا 120 في 6، 120 mille. وكاين هادو ديروا هكا jus منا كوكتيل ولا وكاع في رمضان، مور السهرة تاع رمضان يجوك ضياف جو، المهم ماكم عارفين. هادو 128 mille 6، هامادي هكا 128 الف 6. هادو كاع جدد تاع الترك حطيناهم هنايا، هامادي هنا كاع متوفرين حصريا. اي وكاين هادو تاني، هذا تاني راه عاود دخلنا، شوفوا هذا، شوفوا تاني الشباب تاع باساباتشي هنايا، هذا دار 88 في 6. وكاين تاني هذا، صبروا تشوفوا، ها هو هذا، شوفوا هذا دار 105,000 6، six pièces، 105 mille. صح، 105 mille. هادو منا 45,000، 45 mille. زيد نكمل لكم، نروح منا الكيسان تاني، راكم تشوفوا راه كاين les modèles هنا، les verres à ballon هادو تاع 138، 143، وكاع منا راه كاين les modèles هادو، شوفوا 27,000، 27 mille، 27 mille هنايا. نزيدو نكملو، نروحو منا. صحة، les services à table، les services à thé، les serviettes. ها قعدت شوفوا، قالت لي جابت لي واحد les serviettes جدد، قالت لي وريهم لهم. شوفوا شوفوا شوفوا، شفتوا هذه la nappe اللي كنت نوري لكم فيها كي فيها في ال rose وكاع منا، شوفوا راهم دخلوا les serviettes، شوفوا la qualité كيفاش، شوفوا كي شابه. هما راهم دخلوا même les serviettes تاعها، les serviettes تاع كافي هما هنا. صح، شوفوا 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 شابين، شوفوا ال tissu كيفاش شباب بالدونتيل وكاع حاجة شابه. هادو داروا 49,000 les serviettes 6، 49,000. ال prix اللي رانا دايرينه لكم في les serviettes، في les nappes، كيما قلت لكم ال prix ما كاش كيفه، parce que علاش؟ هادو تاوعنا، هادو صنع جابر ماركت، l'atelier تاعنا هذا. تما ال prix اللي رانا نجيبوه لكم، انا نجيب لكم حاجة première main، صافي. حنا ماشي نروحو نشرو على واحد ومن بعد واحد بعد عاد باش نجيبوها لكم magasin، حنا directement من l'atelier نجيبوها لكم هنايا directement. تسمى رانا دايرين معاكم prix ما تلقوش كيفه، بهاد la qualité، بهاد ال tissu، بهاد الاخر، رانا دايرين prix ما كانش كيفه. هذه جاية كبيره، فيها 2 متر 50 على 1 متر 40، 2 مترات و50 على متر و45، دارت 256. صح، هادو هنايا كاع جدد مع اللي كنت نوري لكم فيهم قبل، وراي تحط فيهم دروك هنايا هادو les serviettes. صح، نزيدو نكملو. وين كنا هنا في les services à table، les services à café، les services à thé، وكاع راه كاين les modèles. شحال هادو؟ هذا شحال منا سعيده؟ 1 مليون 400. صح، نزيدو نكملو. شوفوا هنايا هذا ال blanc، هذا كيما هذا هنا دار 872 الف، هذا دار 872 الف. شوفوا كيفاش داير، كاين هكا، كاين هكا، كاين هذاك ال blanc، كاين هادو تاع لاتاي، شوفوا فيهم les motifs، كاين هكا في ال vert، في بال noir، هادو يجوا شابين. ها شوفوا كيما هذا ال motif يجي رمضان بزاف شباب، parce que شوفوا ال dessin تاعه كيفاش جاي. صبرت نجبدها لكم. هذا ال dessin يجي بزاف في رمضان شباب، شوفوا كيفاش مرسوم فيه هنايا le style arabesque، كم تشوفوا ال sous-tasse تاعه. هادو رمضان يجوا بزاف شابين، كي هادو كي هادو كي هادو، parce que شوفوا ال dessin تاعهم كيفاش، surtout هذا ال noir، surtout هذا ال noir. شوفوا نقول لكم شحال دار le prix. سعيدة سعيده، هادو شحال منا؟ 130، شحال؟ 235، داروا 235 الف، صح. هادو داروا 235 الف، صح. نزيدو نكملو، راه كاين تاني les modèles منا تاع les services à thé، كاين هادو les services à table، كاين هادو، شوفوا عندكم في ال noir، في ال blanc، في ال rose. هنا تاني les services à table، الكيسان تاني هادو منا تاع بايرت. شوفوا كاين كيما هادوك اللي وريتهم لكم اللي حتى فاسا، كاين هكا تاني تاع بايرت، يجيو هكا بال doré، هنا فيهم ال doré. شوفوا هنا les couleurs كيفاش دايرين، صح. نزيدو نكملو، كاين تاني البراد. شوفوا معايا البراد هنايا، ها هو هادي البراد بال doré، بال argent، من الكبير حتى للصغير. جيت وشريت عليكم، الحمد لله سلعه وما شاء الله. الله يسلمك رانيا، بصحتك بصحتك بصحتك، ديري فيها بالصحة ان شاء الله يا ربي. سمحي لي، top، الله يسلمك. dommage مانيش في البلاد، معليش، كي تجي وتهودي ارواحي ضربي دوره عندنا ان شاء الله. اسمك شباب، الله يسلمك فاطمه، ربي يحفظك. جابر ماركت صح number 1 في كل جماعة الهضرة عليه، يا غاية، الحمد لله يا ربي. زعما صات ما كنتو تلاقوا نتوما حباباتكم ولا نتوما la famille كنت تقولوا جابر ماركت. اي لينا الشرف ام عمر، ربي يحفظك ان شاء الله. العالميه، الله يسلمك. واختار عايشك، من الصباح وانا نعيط لك ما كاش اللي يرد. هذاك اللي حطيتيه تاع 960 مازال كاين؟ مازال كاين، ماشي مازال ما كاش اللي يرد، parce que علاش؟ دوك نفهمكم في la page، سمحوا لي، tellement راه كاين بزاف اللي راهم يعيطوا en même temps. كي يعيطوا en même temps ديروا في راسكم بلي حنا l'appel ما تفوتناش، tellement راه كاين بزاف la charge، راه كاين la pression، كاين بزاف الناس تتصل les messages، كاين بزاف ناس تعيط. donc هما نتوما كي تعيطوا، parce que حنا هادي ماشي كيما نقولوا كي تعيطوا في الاخر normal، كي تعيطوا في la page، donc tellement تكون كاين deux appels ولا trois appels ولا quatre appels يفوتوا، appels pardon، يفوتوا كاع في نفس الوقت، يفوتوا كاع en même temps، شغل ما تفوتناش حنا هذيك l'appel، وراه كاين شغل la pression بزاف تما على بيها صاي تما. ماشي حنا ما نردو ولا غير لا غالب، سامحونا، tellement la pression بزاف، راكم عارفين. صاي يعيشك. Bon، تاع 960 مازال كاين، دوك نهود لتحت ونوري لك. صاي راه متوفر، غير واحد. مرحبا بكم، ما شاء الله تبارك الرحمن، موفقين يا رب العالمين، امين يا رب العالمين. معين جبر ماركت classe بزاف، الله يسلمك لولو، ربي يحفظك. انا بعثت لك في البريد تاع الصفحة في الميسنجر، معليش سقسوني سقسوني هنا في ال live خير، مادامني هنا نشوف ونرد، غير سقسوني هنايا، parce que في البريد والله ماني نشوف، غير سقسوني هنايا. اسمح لي. سلام، وريلي les sets de table و les anneaux serviettes avec les prix. Les sets de table هادوك اللي وريتهم لكم، قلت لكم تاع 15000، 13000 وكاع، هادوك هما اللي راهم كاينين. و les anneaux دوك نشوف اذا اللي راهم باقيين. صاي ديروا التوصيل، راكم هبلتونا. ان شاء الله يا ربي، باذن الله، ان شاء الله ان شاء الله يا ربي، دوك نديرو ونقول لكم. الزوج تاعي راه عندكم زي فتح يشري لي جابر ماركت، راه مهبلني بجديد. مرحبا به، اصلا جايين انا نغار عليك انتيا تجي كل خاطر تسلين. لا روحي انتي، روحي انتي، يعني باغي انا انتي نشوفك. كي حاضره دائما معنا في les lives، كي حاضره معنا في كاع les publications، كي حاضره، انا دابا تجي انتيا ونشوفك ونتلاقى بك حبيبتي. sinon بصحتك، اللي يشريها لك بصحتك حبيبتي، بصحتك وديري فيها بالصحة ان شاء الله يا ربي. نزيدو نكملوا حال حبيبتي، ربي ينورك كيما نورتي جابر ماركت، امين يا رب العالمين. هبه، ربي يحفظك. هاي لك كتبت لكم l'adresse، الله يعطيها الصحه، ربي يحفظك. Bonjour ma chère، جيتونا بعد، dommage. حسب شوفوا ما كاينش منا من وهران، قولي لنا من وين. انا نبغي كي تقولوا لي مانيش منا، نبغي نعرف من وين ولاية راكم تابعينا. ما شاء الله، ربي يبارك، الله يسلمك ام رحمه. الشعب يطالب بالتوصيل، ان شاء الله ان شاء الله. دوك نزيدو نكملوا. Bon، هنا شوفوا هادو les pinceaux كاع منا، هادي تجي pinceau، جيت نقول pinceau مع spatule، تخرج قلت لكم كلمة واحده. يجيك شغل spatule مع ال pinceau هكا، يجوا فيه رحبه، داروا 15000، ملاح والله لا ملاح هادو. رمضان ما تقولي ليش تجي تدهني les salés، تجي تدهني منا spatule منا تكوني طيبي، هادي والله لا مليحه. 15000 كيما هكا، يجي فيها زوج ب 15000، هادي مليحة l'affaire. هادو les cuillères تاع les épices 28005 راهم كاينين. البقالات، les ramequins تاع ال four، les ramequins تاع ال four، على بالي بلي بزاف تحوسوا عليهم، 13005 ها هم هادي يدخلوا في ال four، 13000 ونص للحبه. هادو بزاف ملاح و pratique بزاف، رمضان ديري flan، ديري حاجه، ديري dessert، ديري كاع حنايا، المهم راه كاين متوفر. صح، نزيد نكمل لكم، نزيدو نكملوا. وين رانا؟ وين رانا؟ وين رانا؟ وين نروح لكم؟ ها هادو les assiettes ovales، شوفوا اللي دخلوا 59 في هادو 26 mille منا، 26 الف. هادو les bols في ال noir 33005، 33 ونص. شوفوا، زيد وين كنا؟ اسمحي لي، وين كنا؟ وين كنا؟ هادو les packs اللي قلت لك. فوتي فوتي ماذا، فوتي، سمحي لي، فوتي. واش تاني؟ Soupière بال noir، اللي باغيتها بال noir ب les bols وكاع راه كاين، بال blanc كاين. هما هنا داروا 628 mille، 628 الف، 628 الف بها ب les bols وكاع. كاين هكا، هذه دارت 300 وشي حاجة بها ب les bols service. هذه 416 بها ب les bols صوالح كاع service. هذه 507 الف تاني. هذه 352 الف service. هذه نعطيكم كاع les prix تاع les services، يجي فيهم 15 pièces. هذه fraîche purée، هذه هنايا 14005 la pièce. les porte-poêles، هيا هذه راهي كاينه تاع المقالي، شوفوا ها هي هذه 79 الف ونص. هذا ماشي للمقله، ال porte-poêle ها هو دار 79 الف ونص، تحطي فيه المقالي تاعك وكاع، تحطيهم في les étagères هكا يجوا مستفين شابين باينين ملاح وكاع، راكم عارفين. نزيدو نكملو، صبروا تشوفوا وين نروحو، وين نروحو، وين نروح لكم، وين نروحو. نروح لكم هنايا les plats four. Les plats four تاني راهم كاينين، شوفوا راه كاين عندكم من الصغير للكبير المتوسط، كاع هنايا راهم متوفرين، المدور، ال ovale، ال rectangulaire، ال carré، كاع هنايا راهم كاينين. شوفوا كاع راهم متوفرين هنايا، صح. وين المحل؟ في كناستيل، طريق الكرنوس، ولاية وهران. مرحبا بكم، ما شاء الله، الله يسلمك. راني في الخدمة نتفرج. Normalement كي اللي كنتي معايا قبيلة تلاقيتها خاطر قالت لي انا هي اللي نكون في الخدمة ونتفرج. مرحبا بك حبيبتي، تشرف فينا. ام محمد مرحبا. وين المحل؟ في كناستيل، طريق الكازنس، ولاية وهران. غدوه نجي ان شاء الله، مرحبا بك. السلام عليكم، مازالوا كاينين؟ مرحبا بك مينا. السلام عليكم، مازالوا كاينين البرقاوات تاع الحليب تاع السيراميك؟ هذوك البويدين ما راهمش باقيين، ما بقاوش، ما كاش، كملونا. زيدو نكملو، زيدو نكملو. Série تاع الطواجن اللي جبتهم جدد المان، حبوك شعر، هادو كنت نعطيكم غير دروك شوية في les prix تاعهم، قررت شوف دوك اللي عاود فت عليهم نعطيكم les prix ça y est. ساعدهم لي سكنوا تم. قولي لي من وين ام فاطمه، راكي وين؟ ارسل لك تقولي لي ساعدهم لي سكنوا، راكي في الغرب، في الشرق، وين راكي ام فاطمه؟ وري لي les séries marmites inox 18 sur 10. كاين، شوفي كاين هذيك اللي كنت نوريها لكم، دوك نزيد نوريكم. كاين ثاني هذه، bon ماشي inox، هذه جاية en granit. هذه تاع اللي فيها 25 قطعه، يجي فيها كل شيء: الكوكوطه، ال friteuse، الطاجين، القدرة والكسكاس، الكسرونه الكبيرة والصغيره، المقله الكبيرة والصغيره، ال sauteuse، واش ثاني حاجة فيها، الكوكوطه، يجي فيها الطابليه تاع الكوزينه، يجي فيها الكونجي، ها كيما شفتوا كيما في la photo هناكم تشوفوا. هاي دي هنا هاد la valise، هاي دي يجي فيها كيما راكم تشوفوا في la photo، كلشي يجي كاين فيها. اسمها هذه اي حاجة تحقيها للكوزينه، ها اي حاجة تسحقيها للكوزينه تلقيها فيها. ها شوف فيها كلشي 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 كلشي. دايرة 4,672,000. هاي هذه هنا 4,672,000. فيها les couleurs، كاين هكا بالبرونز، كاين هذه ال doré، كاين ال gris. وانا نقول la cocotte تاني الزي، شوفوا الكبير ولا الصغير تاع 4 لتر plus 7 لتر، 2,514,000. ال friteuse تاني، ال friteuse اللي كانوا يسقسوا عليها بيركس، هيا دي راهي دخلتنا، راهي دخلت ال friteuse بيركس، parce que على بالي كانت عليها بزاف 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 la demande وكانوا بزاف منكم يسقسوا عليها. هيا دي راهي متوفرة ال friteuse بيركس، البلاح بيركس. هذا يدخل في ال four، هذه تاني تدخل في ال four، تقلي فيها رمضان منا، هذا بوراك، هذا كاطو، هذا ما على باش كنت تجدي في الكري واش منا، حاجة تاع العيد منا، مليحة بالبزاف و pratique، روعه. هنا هذا friteuse راها متوفره، دارت 205,000. نزيدو نكملو. طاجين وكاع راه كاين هكا منا، كاين هادو تاع 113 ونص. هيا دي هنا ب les couleurs 130 113 500. شوفوا ال rouge، ال marron، ال rose، ال blanc وال noir ال moucheté. شوفوا هذه friteuse، هذه تاني friteuse هنا جاية غير صغيره، اللي خصها friteuse غير صغيرة على حسابها، ماشي حاجة كبيره، تقلي شوية منا، وحده ما يكونش في الدار بزاف، غير هما غير زوج، تقلي غير حبه بطاطا، حبه بطاطا. كاين هذوك اللي يطيبوا غير شويه. هذه هنا 118 118 الف ونص. عاد كاين هكا اللي بالبرونز، هذه جاية متوسطه 24 سنتيمتر، ثاني friteuse هذه بالشبكه تاعها راهي داخل، هذه 162. عاود واش تاني؟ ها كاين هاكا، هذه الكبيرة كاع، friteuse كبيره، لا خصها friteuse كبيره، دارت 200 منا، هذه 200 mille، وحده كبيره. شوفوا راه كاين وكاين les couleurs: ال rose، ال rouge، ال marron، ال noir. راكم تشوفوا فيها les couleurs، راهي متوفرة متوفرة متوفره، كلشي متوفر فيها. نزيدو نكملو، نزيدو نكملو، نزيدو نكملو. وين نروح لكم، وين نروح لكم، وين نروح لكم؟ شوفوا هنايا، شوف les commentaires تاعكم déjà هنايا. انا نقعد هنا في هاد الجهة مادام ما راهش فيها الناس بزاف، نقعد هنا باش نقرا les commentaires تاعكم. سمحوا لي ما تفوتوا منها. هاي صاي، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. اماني اماني، حاجة top، حاجة فورا، كل يوم سلعه في القمه وروعه، كلش هايل بزاف بزاف، ما شاء الله. الله يسلمك امنياتي جناتي، شكرا حبيبتي، شكرا شكرا. عايشك اختي. service تاع 960 مازال كاين؟ مازال كاين رونق، مرحبا بك، راه disponible. الله يبارك، الله يسلمك. السلام عليكم. السلام، ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يسلمك، شكرا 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 شكرا. ما كاش في ال noir منهم؟ واش هما هادو نينا؟ واش هما اللي في ال noir؟ واش هما امي نور عيني؟ واش هما اللي كاين soupière تاعهم؟ واش هما هادو تاني؟ تكون كاين les commentaires ما نشوفهمش تمتم حتى اللي يفوت على الحاجة وكاع باش بعدا نقراهم. السلة تاع الخضر عندكم من خشب؟ لا، ما كاش، لا يوجد. راني جايه، مرحبا بك ريما، تشرفينا تشرفينا تشرفينا، مرحبا بك عندنا. انا ال service تاعي noir، راني نحوس على noir كيفهم. واش هما هادو؟ واش هما اللي كتحوسي عليهم ال noir؟ واش هما؟ واش هما؟ واش هما هادو اللي ما كاش soupière تاعهم؟ عاودي ردي لنا service à table، service à table ميسا. غير قاري تشوفي دوك نهود لتحت، غادي نهود parce que راه كاين تحت les services à table، راه كاين بالبزاف les modèles، parce que الصح راه لتحت في service à table. وزيد ماشي الصح هذاك، parce que اليوم قلت لكم باللي اليوم الحشيه ولا غدوه ان شاء الله غادي يزيدوا ثاني يدخلوا des services à table واحد اخرين. تعرفوا شحال من موديل؟ وكان راه داخل واحد شحال يا ربي، ترى قال واحد 15 ولا ما نعرفت شحال ثاني في ال service à table. تعرفوا كي دايرين ثاني شابين. دوك نهود لتحت غادي يعجبوكم. وزيد راه داخل ثاني les services à table. قلت لكم هاد الايامات، قلت لكم راهم داخلين واحد السلعه، راهي داخله، كل يوم يدخلوا واحد السلعة زعما تدي العقل وصاي. نزيدو نزيدو نزيدو. service تاع الشجرة راه لتحت، دوك نهود نوريه لكم، راني رايحة نوريه لكم. ربي يقدرك حبيبتي، امين يا رب العالمين. هلا حبيبتي، ربي ينورك كيما نورتي جابر ماركت. الله يسلمك هبه، ربي يحفظك. امين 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 يا رب العالمين حبيبتي، شكرا. كم بالدولار؟ واش هي هذه اللي كم بالدولار؟ الدولار اللي قلنا نشوفوا شحال راه يدير منا باش نديروا لك l'échange، نشوفوا شحال ب l'échange، شحال كيسموه. الدولار ما على باليش déjà واش هي هذه الحاجة بالدولار، ça dépend الدولار شحال راه واصل. قولي لي نقول لك بالدينار، وشوفي انت الدولار شحال راه واصل، ما على باليش. زيد نكمل لكم. ورانا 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 ورانا. ايه، ما هضرتلكمش على هاد ال ménagère اللي دخلت. هاد ال ménagère شوفوا شوفوا كي دايره، الله الله، inox 18 sur 10، مخدومة في l'Italie، la qualité شابه، ما دايراش، حاجة روعه. كاين هاكا وكاين هادي وكاين هادي، فيهم ثلاثه. صبر تشوفوا، كاين هاكا، هادي يجي فيها 61 pièces، هادي يجي فيها 25 pièces، وهادي يجي فيها 49 pièces. inox 18 sur 10 تاع l'Italie، en plus inoxydable، ما تتصداش، la qualité ما دايرش. كيما هادي 1 مليون 820، هادي 1 مليون 115، هادي 1 مليون 989 mille. صح، نزيدو نكملو. اي، شوفوا لي هادو الكيسان اللي دخلوا تاع قهوة كحلة، يتباعوا par pièce. شوفوا la qualité تاعهم كي دايره. سمحوا لي، صبروا تشوفوا نقول لكم شحال داروا هادو. داروا 30005. la qualité تاعهم بزاف شابه. شوفوا ما فيهم les couleurs، شوفوا les couleurs، شوفوا شوفوا هما des les couleurs اللي فيهم. كاين هادو 6 ب47000، 47000 تاع لاتاي. كاين هادو 34000 6 تاع لاتاي، هادوك 34000 6. كاين بزاف منها هادو الكيسان. شوفوا كاين تاني تاني تاني، صبروا تشوفوا، هودو لتحت. سمحي لي ماذا كاين. شوفوا هذا l'espace déjà هنا راه مخوينه علاه les services à table كنت نقول لكم عليهم، parce que راهم جايين دوك غير يجوا منا يحطوهم منا. شوفوا هادو l'espace كاع وجدوه هنايا ال service à table. دوك نزيد نكمل لكم. شوفوا هنا ال batterie اللي دخلت قبيله، هيا دي هنايا، ها ما دي هنايا. نزيدو دروك نهودو لتحت، نشوفوا تاني les services à table راهم لتحت، ترمويات، les carafes، الكيسان تاني تحت راه كاين بزاف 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 صوالح، دوك نشوفوهم. سمحيلي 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 سمحيلي، وريني الترمويات. انا رايحة نوريكم الترمويات ريتاش، راني رايحه، ما كاش مشكل. ورينا طباسه شكل سداسي، ما كانش normalement، راهم كاملين. Service تاع 960 كاع راهم يسقسوا، راه ها راه ها راه، انا رايحة له، غندوز بشوية غير بشوية بشويه، راه كاين، راه متوفر. ورينا. ورينا les assiettes blanc بال doré، blanc بال doré. كاين blanc بال doré، كاين les services جايين blanc بال doré. Les assiettes وحدهم. حق راه باقي ولا ما عقلت، دوك نشوف لك من بعد. ما عقلتش est-ce que les assiettes blanc بال doré راه باقي ولا لا. اسعاركم رائعه، شكرا وفاء. خصني طاجين تاع زوج وجوه. لا، ما راش كاين، ما راش متوفر حبيبتي. ما شاء الله. كاين service à table؟ كاين les services à table. شوفوا نكمل لكم. هادو القرع منا راهم 20 mille ولا les carafes، وهادو منا 19 mille، 19,000. هادو les ramequins تاع ال four ولا ال flan ولا هام هادي راهم عاودوا دخلوا تاع تياس ديكو. ها هم هادي، شوفوا، 3 pièces 24,000، 24,000، ويدخلوا في ال four، يدخلوا في ال four. تشوفوا نقد كيفاش نفوت، سمحي لي. راهو تشوفوا. واه، شحال هادو؟ Le prix هادو normalement 76. 76. قالي تشوفي، confirmer لك، بالك راني غلطه. قال شوف ابراهيم، ابراهيم، بالك راني غلطه. راني محبه confirmer هاد ال prix. هادو كيف هاي 70، ست عليك 6000، سلك 6000، انا غلط. صح، نزيدو نكملو، نزيدو نكملو. راني جيتكم دركا عند les services à table اللي كانوا يسقسوا فيا مك الصباح على les services à table. ال service à table تاع 960 الف تاع 53 pièces، ها هو هادي، ها هو، ها هادي راه كاين، راه فيه les motifs. شوفوا، ها كاين هنا هذا ال motif الاول. قال نحوس على la boîte. ها هو هادي ال motif. كاين هذا، كاين هذا ال motif هذا، كاين تاني، صبرت شوف راه ال motif الاخر. قالوا تشوفوا ندور ملهيها. قالوا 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 ها هو هادي ال motif منا تاني. ها ها شوف، هادو 960. سمحي لي، سمحي لي. واه، هادو 960 الف، 53 pièces، فيهم service à table plus service à café. L'affaire، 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 l'affaire بالبزاف، parce que service à table فيه service à table plus service à café، 53 pièces، 53 قطعه، soupière، saladier، assiette ovale، bol، assiette creuse. راكم شايفين déjà، راني حطيت لكم، حطيتها لكم البارح، شفتوا كاع واش متوفر فيه. 960 الف، هاوادي راه متوفر. صاي، اللي كانوا يسقسوني مقبيله عليه، هاوادي هنا راه كاين، راه متوفر. زيد نكمل لكم مع service à table هذا تاني. شوفوا هذا تاني بزاف شباب، فيه كاين تاع 20 pièces. شوفوا، 20 pièces، 20 قطعة، دار 649 الف، 649 الف، صح، 649 mille، فيه 20 pièces. وكاين كيفه وفيه 26 pièces، دار 909 الف، 909 mille. تما كاين 20 pièces 649 الف، كاين 26 pièces دار 909 mille. صاي، في le même modèle كاين هكا زيد هذا تاع 275 الف service اللي فيه 18 pièces. Bon، راه داخل في la boîte، يجي فيه الغرافه 6 6 6، 275 الف service متوفر. زيد اللي كانوا يقولوا لي service تاع الشجره، service تاع الشجره، ها هو هادي. قالوا نوريه لكم، فيه 28 pièces، فيه 28 pièces. ها هو هادي. شوفوا شوفوا، هذا création تاعنا تاع شابر ماركس، حنا خدمناه هذا. باش نفهمكم هذا dessin علاش درناه كيما هكا، parce que ما وريتها لكمش. كاين normalement راكم عاقلين بلي عندنا في الدروج، بالك نسيت ما فتش عليه. كاين كيفاه le même، bon شوية نبدل عليه، يدير 3 ملايين و75، 24 pièces، يجي كيما هكا في هذا ال dessin. شوفوا ال dessin يجي كاع doré. حنايا علاش درناه doré بال noir؟ حنا علاش درناه doré بال noir؟ Parce que علاش هو هذا ال dessin اللي راكم تشوفوا فيه بال doré هو اللي استقام غالي في الصنعه. تسمى حنا باش نقصوا عليكم، كاين هذاك تاع اللي تبغي كاع doré راه متوفر، يدير فوق 300، 3 ملايين عفوا 75. وهذا هنايا بديناه بال doré، شدنا dégradation، بديناه بال doré كملناه بال noir، بديناه بال doré كملناه بال noir. وهنايا جايب ال doré ما اللي منا نص ال prix اللي سقى منا الاخر. هذا داير 1 مليون 392 500، مليون و 398 ونص، والاخر 24 pièces، هذا 28 pièces. شوفوا شافيه. وزيد ال composition اللي درناها لكم، شغل يجي فيه كلشي وتسحقوا فيه، soupière، soupière، فيه ال assiette ovale، فيه saladier، شوفوا saladier، فيه ال assiette dessert، ال assiette creuse، ال assiette plate، les bols، كلشي كلشي. 28 قطعه، مليون و 392 ونص. Alors قلت لكم الاخر 24 pièces فيه كاع من dessin جاي كاع doré، 3 ملايين وشي حاجه. راكم تشوفوا زعما الفرق تاع ال prix على جال ال doré هذا. تسمى حنا رانا نسيو نوفروا لكم الحاجة شابه و même temps اقل سعر، باش كيما نقولوا الحاجة شابه كاع نقدروا نشروها. حنا نديرو كيما نقول لك، انا نسيت نديرو كاع مقدورنا باش نوفروا لكم الحاجة المليحه باقل سعر، صح. وكاين 26 pièces، كاين ثاني فيه ال 20 pièces، فيه ال 20 pièces دار 845 الف، 845. هذا 1 مليون 392. في ال 28 pièces، فيه ال 20 pièces دار 845، صاي. في ثاني normalement 26 pièces، هذا 28 pièces بال soupière وكاع واحد. لا، هذا اللي راهم حاطينه هنا، هذا لا، هذا اللي محطينه هنا تاع 20 pièces. هذا 20 pièces وهذا 28 pièces. هذا 20 pièces دار 845 هوادي، وهذاك 26 28 pièces، ça y est. هذا لا، 845، واه، 845 تاع 700، هذا تاع 700، واه. Bon، نعاود نفهمكم كيما فهمت la dame هنايا. Bon، هذا، سمحي لي مدام، فوتي، سمحي لي، قلت لكم هذا، bon، هذا ولا هذا غير كيف كيف، parce que كاين اللي يجي فيه هنا هذا ال dessin وكاين اللي يجي فيه هنا هذا ال dessin. كنت تشوفوا تاع 28 pièces دار مليون و392 ونص، وكاين تاع 20 pièces دار 845. هو دي تاع 20 pièces. 20 pièces تجي فيه 6 assiettes plates، 6 assiettes creuses، 6 تاع les bols مع ال soupière، دار 845 الف. وكاين تاني هذا ال motif، شوفوا هذا ال motif جاي simple، هذا دار 26 pièces دار 767، 767 الف، صح. ها هادي هنايا تسمى كاين هاكا وكاين هاكا وكاين هذاك تاع 960 تاع 53 pièces. هما دي هنايا، شوفوا هما دي راهم متوفرين. اللي راهم يقولوا لي، سمحوا لي، تلقيهم لابسين تاع جبل ماركس. ها واه واه. قلت لكم ها هما هادي les boîtes هنا، كاين تاع 20 pièces، كاين تاع 28 pièces، كاين، ça dépend على كل وحده واش تبغي، صح. غير غتشوفوا، سمحوا لي، سمحي لي مدام، صحيت. ها هو هادي هنايا راهم متوفرين، راكم تشوفوا راهم كاينين، كاين هذا، كاين هذا، كاين هذا، كاع هنايا راهم متوفرين معنا كيما راكم تشوفوا. ها هادي تاع 20 pièces دار 845، 845 الف، صح. نزيدو نكمل لكم. قراو، شوف، قارو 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 قارو. نروح لكم من جهة les thermos. شوفوا معايا، هاي نبدا لكم هذا الموديل الجديد اللي دخل. الله، كل يوم جديد، كل يوم محل جبل ماركت يحرص على ابلاغنا بكل شيء ويعمل توفير الاواني لكل زبائن وارضاء الجميع. ربي يحفظكم ان شاء الله دائما الافضل. شكرا شكرا، ربي يحفظك حبيبتي، شكرا شكرا شكرا، الله يبارك، الله يسلمك، شكرا، ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يسلمك، الله يبارك. جابر ماركت جمعنا، رانا عائلة واحده. هذه هي، والله جبتيها اللولو، رانا عائلة واحده، الله يدومها. شفناك هاله داخل طنجره، راني كيما ام وليد، ام وليد شافوها في المغرف وانا شفتوني في الطاجين. الله الله عليك يا جابر ماركت، الله يسلمك، ما شاء الله تبارك الرحمن. السلام عليكم اختي، نهار السبت جيت شريت عليكم، الله يبارك شي شباب، dommage ما كنتيش دايرة الله نتلاقى بك. بصحتك نسمه الامل، بصحتك بصحتك حبيبتي، حتى تعاودي تجي عندنا المرة الجايه. بصحتك كاع الصوالح اللي شريتيهم، ان شاء الله تفرحي بهم، ومرحبا بك عندنا حبيبتي في المحل. ال prix حمبوك تاع واش؟ Normalement اي حاجة اللي نعطيك نهضر عليها نعطيها ال prix، بلا بالك شي صوالح نسيت ما عطيتكمش. Normalement راني نسيت الحاجة اللي نقولها نعطيكم ال prix تاعها. بسم الله ما شاء الله، شبيه بزاف، الله يسلمك نوال، شكرا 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 شكرا، الله يبارك، الله يسلمك. قولي لي اذا كاين service تاع مليون اللي فيه ال rose. كي داير service تاع مليون؟ Service à table ولا service à café؟ كي داير؟ سلعة هايلة، الله يبارك، الله يسلمك، شكرا. ورينا فناجين لون اخضر، وخليت فناجين الفوقه، والله خليتهم الفوق. دوك المرة الجاية ان شاء الله نوري لكم. والله كون شفت ال commentaire تاعك كي كنت الفوق والله نوري لكم صغير، والله غير فات فيا هوت. شحال من فضلك، ربي يعاونك. واش هو ام محمد؟ ايه صح، صاير كي تسقسي في الصاي. OK فهمت، ما كاينش مشكل. صح، تقلاش عن جابر ماركت، تقلشي دارك عينك مغمضين، هذه هي. الله يبارك، الله يسلمك. الهمة والشان عنوانها واحد، هو جابر ماركت. الله يسلمك حبيبتي. راني retard هلا. مساء النور، مساء النور حبيبتي، معليش لي ما دخلتش في الوقت ولا ماشي problème، انا live نخلي لكم في la page، بعد عاودوا غير دخلوا تفرجوا تشوفوا على خاطركم، شوفوا على خاطركم خاطركم. دخلتوا friteuse تاع بيريكس، راها دخلت راها متوفره، مرحبا. العنوان في كناستان، طريق الكازنوس، ولاية وهران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل شيء جميل، الله يسلمك ام عبد الرحمن. اللهم بارك وزد جابر ماركت من نعمك، امين يا رب العالمين. الله يبارك، سلعه روعه، الله يسلمك حبيبتي. dommage ما كانوش متوفرين نهار السبت. معليش معليش حبيبتي، شوفي كل يوم راح تدخل سلعه، كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم. معليش، عاود روحي ضربي دورة عندنا، روحي، مرحبا بك. ال batterie شحال دارت؟ كي دايرة فيهم؟ parce que وريت لكم شحال من موديل. بسيطة الصفا والمحمر. شوفي ام لوجين، راهم قلت لكم راهم داخلين هادو اليوم حشيه ولا من الحشيه ولا الغدوه ان شاء الله. les modèles تاع طباسه تاع صفا هبال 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 هبال. تسمى غير صبري تشوفي، غير من الحشيه ولا الغدوه ان شاء الله دوك تشوفيهم كي دايرين هبال. طباسه تاع الصفا اللي داخلين، تعرفوا شابين شابين وهميين، غادي يعجبوكم. سلام، احلى ضحك، الله يسلمك زهره، ربي يحفظك، صحيتي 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 صحيتي. هادو 18 sur 10، ورينا اسفل كاسرون مليح. واش هما 18 sur 10؟ هادو تاع كيسموه les 18 sur 10، هادو تاع كسموهم تاع de luxe les 18 sur 10. كاين ال inox، كاين ال inox 18 sur 10. هادو اللي جايين 18 sur 10 كيما هادو par exemple صوالح de luxe، inox تاعهم 18 sur 10. ها هو هادشي جي مطبوع صح. دوك انا والله ماني عارفه على شكون راكي، بصح de luxe اللي فيها ال inox 18 sur 10، كاين اللي فيهم ال inox، كاين اللي فيهم ال inox 18 sur 10. bon، نزيدو نكملو هادو les thermos اللي دخلوا معانا. شوفوا هادو، تعرفوا واش مليح؟ bon، par exemple اللي يخرجوا يدوا معاهم قهوة في الخدمة ولا حاجه، ولا زعما يكونوا بزاف، ولا شتو في السحور par exemple، ولا كاين اللي يشربوا القهوة مور كسموهم، surtout اللي يكونوا بزاف. هي généralement اللي يكونوا بزاف في عائلة كبيرة ولا كاع، الله يبارك، ترفد un litre. على كل حال هذه un litre ماشي كبيرة بزاف بزاف، وتبغي ديري لهم قهوه، ومن بعد شغل كاش حاجة ولا القهوة تقعد حامية وكاع، من داخل قرعه rose وكاع، بعد غير يكليكو هنايا ويفرغوا قهوتهم، طيبيها لهم وتخليهم. كاين اللي par exemple شتي كاين اللي ولادها يخرجوا، parce que في رمضان وكاع généralement نخرجوا هذيك تاع مور الفطور منا ولا مور تراويح ولا مور منا ولا حاجه. كاين اللي تعيا à chaque fois تقعد طيب، تقعد تحط باي منا، تبغي شغل هادو تاع بالخف هكا يدركوا hop والقهوة تهود. هادو داروا 183 الف، راه فيهم les couleurs، 183 mille. هادو كاع جبناهم جدد. les thermos تاني قارت، تشوفوا نوري لكم الجدد اللي دخلناهم. وراهم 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 ترمويات جدد. صا كاين هادوك والاخرين وراهم؟ وين وين وين؟ كملوهم déjà وقيلا. هادو نحكي على هادو، الاخرين اللي جايين simples وراهم؟ الاخرين simples وقيلا déjà كمل. قولوا والله مازال ما جبتوش منه، مازال ما حد. شوفوا، تعرفوا واش حطينا موديل؟ واه هذاك justement نحوس. هادو كاين simple اللي كيف هو simple، فيهم les couleurs تاني كمل. شفت كان شي صوالح راني ما نجي نوري لكم في الظهر يكملوا. ما ماشي كمل، صافي كاين في ال dépôt غير شوية بعد يزيدوا يجيبوا. صافي اللي راه هنا في الحانوت كمل، la quantité اللي في الحانوت جب كمل، sinon هذاك يزيدوا يجيبوا من ال dépôt. sinon دوك نوري لكم هنا style parce que فيهم les couleurs وكاع. هما هادو هنا اللي راهم في الحانوت، دوك يزيدوا يجيبوا على كل حال من ال dépôt. ها هم هادي كيما هادو، شوفوا شابين زوج، كان فيهم les couleurs، فيهم في ال noir، في ال blanc، في البيج. وكاين هذا، كاين اللي هكا وكاين اللي جاي simple ما فيش هاد الخطوطه هكا، جاي شغل جاي simple. هادو زوج داروا 304 346 الف، 346 mille، زوج شابين شابين، على بها ترفدوا في نهارهم هكا. deuxième modèle ثاني شباب، surtout اللي جاي simple، جاي simple وشباب، وفيه ثاني 3 couleurs، في ال blanc، في ال noir وفي البيج. هذا 346. كاين ثاني هادو تاع ريغال، شوفوا راه معاودو دخلوا تاع ريغال. هادو زوج 332 الف، 332. راه كاين ترمويات، شوفوا شحال راه كاين les modèles، شوفوا شوفوا les modèles اللي راهم كاينين. زعما راه عندكم les modèles تاع الترمو، soit في الزوج، في الواحد، كيما بغيتو كيما بغيتو. يا هادو، شوفوا هادو بقالات كيما هكا 25,000، 25,000، paquet ب25,000، وحده ب 5500، تدي فوق خمسة يحسبوها لك 5000. تسمى هذيك ال paquet كيما كنتو فيها 25,000. نعاودو نرجعو هنا للترمويد. bon، سمحوا لي، على بالي خلطتكم، خطره تيرمو، خطره بوقال، خطره ما على باليش، tellement كاين بزاف صوالح، راني نسيي نوري لكم ال maximum. كتشوفوا الترمويات هادو ب la pièce، شوفوا راه كاين بزاف les modèles في التيرمو. قلت لكم بلي ديك النهار غادي كي تجي تشري تيرمو منا غادي تحيري، tellement les modèles بزاف، tellement les couleurs، tellement style design كيفاش منا غادي تحيري. شا كاين؟ راه كاين بالبزاف les modèles هنا راهم متوفرين. عندكم تاني هادو les ramequins، هادو ربعة ب31 في يدخلوا في ال four. يدخلوا في ال four ب 31. عندكم هاد la cloche 26 000. Les porte-manger، les porte-manger تاني، شوفوا ال carré، المدوره، ما على باليش، الصغيره، الكبيره، كاع راهم متوفرين هنايا. En plus قلت لكم باللي يدخلوا في ال four، تقدي طيبي فيه normal. Bon، تنحي البلع bien sûr وطيبي هنايا فيه normal، ديري فيه غراسان، طيبي، ديريه، ما على باليش، يدخلوا كاع في ال four، في ال micro-ondes، في ال congélateur. تبغي par exemple تجمدي شي حاجه تدخليها، voilà، في la vaisselle، كلشي. واو، على بالي قال لي في la vaisselle، يدخلوا في la vaisselle، كلشي. La qualité شابه تاعهم بزاف. هادو les boîtes هما دي هنايا، وراه كاين من الصغيرة للكبيره. كيما هادو هنا 21,000، كاين هادو تاع 30,000، هادو 49,000 ونص، هادو 57,000. هادو يتبلعوا ولا ربعة. شوف هادو يتبلعوا ولا ربعة. شوفوا منا ومنا ومنا وما فيهم هنايا هاد وريتها لكم الخطرة اللي فاتت، وريتها لكم. فيهم هاد هنايا هاد le trou، هاد le trou هنا، واش كي تكوني دايرة ماكله، تبغي مثلا تخليها تبرد ولا حاجه، ولا تكوني مفوره ماكله، لاش داخل ما تندالكش كيما نقولوا، تخليها هكا داخل ما تشمخش. اي بعدا كي تصاي تبرد وكاع منا تبلعيها هكا، تبلعي من ومنا ومنا ودسيها تبرد، ولا ça dépend شكون باغي ديري بيهم. كاين هكا، كاين هكا. شتو اللي يخدموا par exemple يغدو يدو ماكلتهم باش بعد يحموها في ال micro-ondes ولا حاجة ولا. كاين هادو الغوش تاني من الكبار للصغار، كيما هادو يتبلعوا على زوج. هادو 61,000، هادي كبيرة كاع 61، هادي 45 ونص، هادي 33 ونص، هادي 23 ونص. راه كاين بزاف les modèles. شوفوا كيما هادو من 49 ونص، هادو ثاني يتبلعوا على اربعه. كاين هادو الكبار كاع، شوفوا هادو الكبار كبار. عرفت شنو كاش وحده هادي تحت شمسو، هادي حمك تبدلي وحده، هادي نحطها لي هنايا، واه غير باش نوريها لهم. ايه راهي هنا، ثبتها لي في الباطل، غير اسمح لي. هاي كاينه وحده انا مش تحش، هاي خليها لي تشوف هنا. هاي باش غير نوريها لهم. هاي شوفوا كي دايرة هادي، شوف هادي، شوفوا كبيره، هادي كبيره. شحال؟ quatre، 4 لترات هكا. قرات شوف وراهم كاسبين، وقيلا يكسبوا هنايا. صبرت شوف، كنت نشوف ديك النهاره، نقول لكم شحال ترفد. ايوا هيا دي، واه هادي 6 لترات ونص. هيا دي هنا ترفد 6 litres et demi، كبيرة بصح. شوفوا قداه، شوفوا قداه هادي هنايا. والبلاع تاعها، شو البلاع تاعها؟ شمسو داري البلاع وراح. شو البلاع؟ 6 لترات ونص. 6 لترات، c'est bon، صحي، ربي يحفظك. شوفوا ها البلاع، ها وادي البلاع، شوف كيتبلع هنايا هكا. عرف شو حبوك شمسو، راني بيد وحده ولا صاير كرافه. C'est bon، c'est bon، خليتو كنا نبلع. هاي ça c'est bon، هاي هذه هنا تبلعوها، بعد عندكم اليد من ترفدوها. صاي، شحال دارت هذه؟ هذيك تاع 30 mille وريتيها. هذا c'est bon، هذا c'est bon. هذا شحال دارت حق هذه الكبيره؟ 256. 256، صح. قال لي normalement دير 256، دوك يكونفيرمي لي le prix. 259، 259 دارت. كبير هذيك الثاني، تدخل في ال four، تديريه plat four، طيبي فيه كيش حاجة ولا بعد تغطيها سديها normal. كاين اللي هذوك، parce que كيما قلت لكم الخطرة اللي فاتت، كاين اللي يخرجوا في وقت المغرب ولا يخرجوا يبدلوا، يقول لك زعما نروحوا ناكلوا برا، يروحوا حاجة ولا حاجه، يطيبوا ماكلتهم ويدوها معاهم. كاين اللي كم شايفين يديروا هذوك القعدات الرمضانيه، كاين اللي بغوا يخرجوا برا، كاين كل واحدين وكيفاش la routine. يقول لك نبدلوا في رمضان وكاع يخرجوا تما، يتقدوا ديروا فيها هذه. ال presse تاع القهوة تاني، ها هي دي، شوفوا ها هي دي هنايا، هذه تاع 98 الف. كاين هكا هذه تاع 136، تاع 160 الف. هذه تاع 8 لتر دارت 103 الف، 103. Les plantes تاني، شوفوا ال vases، les cintres، les carafes تاني، ها هم هادي les carafes. شوفوا les carafes تاني، هادي دارت 23,500، 23 ونص، 23 ونص هادي. واش تاني؟ لا تلمو كاين بزاف صوالح، راني نقول شا خليت وش ما خليت، شا وريت لهم شا ما وريت لهمش. الله الله على جابر ماركت، هلا زادتها روعه وانا. الله يسلمك، ربي يحفظك حبيبتي، ربي يحفظ لك ولادك. Pyrex rectangulaire le plus grand. Pyrex قصدك ال plat four؟ قصدك ال plat four la marque Pyrex ولا واش قصدك ببيراكس؟ قولي لي حبيبتي نعيمه. ما شاء الله عليك، الله يسلمك ريماس، الله يبارك، الله يسلمك ام نسمه، هدرتك حلوه، ربي يحفظك. الله يسلمك اميره نورهان، شكرا، ربي يحفظك. انا ثاني نحوس الا مازال ما توفر. واني نشوف كاع راكم تسقسوا فيه على ال service تاع كثر، تسقسوا فيه على هاد ال service تاع الشجرة وال service تاع 960 الف. للزوج راهم كاينين، غير واحد. مرحبا بكم للزوج، انا جايب لكم منهم quantité. مرحبا. الله يبارك، سلعه fort. الاخت من فضلك ورينا les services à table. ها هم مالي، شوفوا راهم كاينين، وقلت لكم راهم داخلين تاني واحد اخرين. ها راه كاين هنا، راه كاين الفوق، راه كاين les services à table. عندكم le choix، عندكم تاع هذا تاع 700، كاين تاع 600 وشي حاجه، كاين تاع مليون 300، كاين تاع 275، هذا كاين تاع 2 ملايين، كاين تاع مليون وشي حاجه، كاين تاع 900، كاين تاع 700، كاين تاع 800 كاين. المهم ال prix اللي ساعتكم راه متوفر في ال service à table. صحيح. بدي هنيكم شهر رمضان، الله يجعل في الرزق والخير والبركات الجميع ان شاء الله. آية الرزق يا رب يجبر عنكم الأناقة والجمال كله من عندكم. كلمة طيبة، يسعد مساء الجميع يا رب. آمين يا رب العالمين، آمين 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 يا رب العالمين. أين المحل؟ في كناصر، طريق الكازنوس، ولاية وهران. البولواغ عندكم أم آلاء؟ البولواغ قصدك ماشي électrique normal؟ كاين، كنت نوريكم فيهم قبيله. السلام عليكم، متابعة من الصحراء. مرحبا بك بالصحراء، الله الله، تشرفينا تشرفينا تشرفينا. جبل ماركت، كناستة، طريق الكازنوس. مرحبا بك. نفتح لكم هنا في ال côté تاع ال détergent. تاني راه كاين هذا منا، هذا اودوريس، هذا لايف، هذا ايجل، هذا توبسيل، هذا هم كاع متوفرين معانا تاني. ها هم هادي، ها ال soupière وحدها دخلت، ال soupière وحدها. Normalement راه كاين service كي داير الموديل، بصح اللي خصك في ال soupière حبيبتي وحدها كي داير، قولي لي ونقول لك est-ce que راه متوفر ولا لا. سلل تاع الماعين؟ لا، ماهوش كاينين سلل تاع الماعين. ان شاء الله كي تدخلوا ولا نقول لكم. صح، انتم الافضل الاربعه. الله يسلمك، شكرا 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 لوجين، ربي يحفظك. وين جاي الحانوت الله يخليك؟ شوفي امل، راني خارجه برا دوك تشوفي نقول لك ورانا. صبري تشوفي، دوك نخرج دوك نخرج. Bon، هنايا في détergent عبالي parce que surtout في رمضان كاع تكونوا تحوسوا على les produits تاع lave-vaisselle. راه كاين le sel تاع lave-vaisselle، هوادي تاع Tigre Blanc، هوادي liquide rinçage تاني ها هوادي. Le sel كاين هكا هذا تاع ال sachet، وكاين هكا هذا تاع la boîte هكا. كاين هذا الصغير 18005 فيه، هو هادي فيه 1 كيلو هذا، وكاين هذا تاع 2 كيلو normalement هادي تاني. كاين liquide rinçage، كاين هكا تاني هذا تاع ال sachet تاع 2 كيلو دار 37000، ها هو هادي. كاين تاني فينيش ها هادي. Gel lave-vaisselle تاع Tigre Blanc تاني ها هادي راه كاين. فينيش تاني ها هادي راه كاين. كاين تبغوا liquide، تبغوا les capsules بريلاكس تاني هم هادي داروا 44.5 هكا. كاين تاني هذا دغاف هذا تاني شوفوا liquide vaisselle. كاين تاني واش تاني بريلاكس تاني، anticalcaire تاني هوادي. كاين فينيش هوادي صغير. سلام، كي راك؟ هاي لاباس غاية؟ الحمد لله الحمد لله، c'est bon صح، اي OK صح. OK صح، ما كاش من ربي يحفظك، صحيت صحة بسلامة. واش تاني كاين؟ هذا واش تاني واش كاين؟ واش عندك هنايا احمد؟ صالح جدد نورهم شويه، راني en direct. C'est bon، قال لكم هوادي بغيلاكس. كاين هادو تاع stick ثاني داروا 46005. هاودي بغيلاكس قال لكم هنا ثاني Décap'Four هوادي هنايا راه كاين ايغ، راه كاين شكون ثاني؟ هادو سوبرا هوادي بغيلاكس هنا ثاني، هوادي nettoyant salle de bain لوغاج ثاني، هذا désinfectant ها هوادي شوفوا راه كاين. بغيلاكس هذا vinaigre blanc هوادي ثاني. زيد شو nettoyant، زيد شو وريلي كاين هذا تاع الباخرة ثاني، هذا اللي نقي الالومنيوم، اللي عندها صوالح الالومنيوم وكاع تبغي شو يرجعوا يشعلوا، ها هوادي هذا تاع الباخرة دار 21000. بغيلاكس تاني هوادي multi-surface شوفوا كاين هكا، وكاين هوادي تاني هذا lave-vitres تاع الزداج هوادي. Liquide vaisselle وكاع على بالي دركا في رمضان وكاع هذا ما نحوسو تاس منا اجل توبسيل. فوتي فوتي ماذا، سمحيلي سمحيلي سمحيلي. ايزي سبرين تاني ها هوادي. شكون ثاني كاين؟ هذاك الكبير كاين بزاف في رمضان ومليحه هذه في الحق. تشري هكا déjà هاد البيدو كبير، ما نقولش à chaque fois تشري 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 تشري. هادو في الحجم الكبير ملاح هكا. هادو تاع Brillex، هذا تاع اللوح، تاع ال meuble، تاع الغبرة وكاع. زيد واش تاني؟ les savons liquides، liquide linge هوادي. كاين Aigle، كاين Topsil، كاين L'Orage، كاين Life، Le Chat، Isis، امير، كاع راهم متوفرين معانا. Life ودوغيس تاني هوادي هنايا. هذا كي تحدي القش وكاع باش ديري باش تولي لك فيه ريحه شابه و ما يغبنكش بزاف، ما يقعدش مكرش بزاف، 20 mille. كاين هذا وكاين تاني هذا معطر اقمشه تاني شباب، ريحته يخلي ريحه شابه في القش، تقديه partout في القش، في les fauteuils، في les rideaux، كيما بغيتي. داير 41 mille هوادي. شوفوا كاين هكا هكا هكا، هذا كاع منا كاين، هذا كاع هذا منا، هذا Every Sense وهذا تاع اودوريس. هوادي هنايا كاع راهم متوفرين. Fresh Week هذا تاني ديريه تحلية كيما هكا، قالت نوري لكم، surtout في رمضان شتو القلي طياب المنا، تبغي هذيك الريحة تاع الماكلة تروح من مور اللي تقلي وطيبي وكاع. هذا شاد ديريك شوف، تحلية هكا وتخليه تخليه هكا، هيا شغل يدير لك هكا ريحه شابه في الدار. شنو هذا؟ ريحته كي دايره؟ والله لا ريحته شابه شابه. في هكا وفي هذا، كاين تاع lavande، كاين citron، كاين هذا دار 53 mille، 53 mille. تخليه وتحليه، بعد هذه كي تنشف تعاودي تدخليها هكا، راني بيد وحده، تعاودي تدخليها، تعاودي تخرجيها، ça y est. Posy تاني، Posy تاني ريحتها شابه، 30 mille. ها هو هادي. Air Wick les recharges تاني راهم كاينين. شوفوا المهم راهي مخلطه هنا كيما راكم تشوفوا، هذا détergent، هذا ماعين، هادو serviettes، هذا Finish، هذا Astuce، هذا ثاني تاع فريجيدير، تنقي به فريجيدير ثاني مليح. هاوادي راكم تشوفوا كاين كلشي اللي تبغوه راه متوفر. هيا دي هنا نخرجوا، معليش معليش، نزيدو نكملو من رانا دروك نخرجوا برا شويه. فاسيري ثاني راهم حطوا des motifs وكاع جدد. شوفوا كاين هذا les chemins de table، كاين هادو، كاين هادو، كاين تاع 50 mille، 45 mille، كاين تاع 25 mille، كاين تاع 35 mille، كاين ça dépend. هذا هذا هذا، شوفوا هما هنايا كاع راهم متوفرين، هما هنا راهم كاع متوفرين. ça y est، عجبتني اللي قالت صاحبتها روحي شلي عينيك. Bon غادي نروح دركا نوريكم l'adresse اللي ما يعرفوناش ورانا متواجدين. سني كيسان يجي زداجهم doré، كيسان يجي زداجهم doré، كيسان يجي زداجهم doré، صافي كاع يجوز doré. كاين تاع بايارت تاع ترك هادوك، كاين هادوك واه، كاين تاع بايارت. Bon l'adresse تاعنا اختي كاين les nappes ovales. كيفاش ابو اشرف؟ ولا ما فهمتش كيفاش زعما les.